شاء الله المرة الجاية غنصور لكم واحد الفيديو كيفاش الميريكانيين تيقضيو الغرض ديالهم كامل، اي حاجة بغاو يقضيوها بلا ما كيهبطوا من الطوموبيل ديالهم. يا بسم الله. الا سولتيني على الحاجة اللي تنكره انا، بالنسبة ليا هي التقضيه، وانك تجي لل marché تقدى، جيب هادي، راه هادي، تنسى هادي، رجع لهادي. تنحملش اصاحبي. نفضل نسوق انايا مع 10 السوايع وما نجيش نتقدى. وداك الشيء علاش الميريكانيين هنايا تقريبا واحد 70% كيعتمدوا على الديليفري، ما تيخرجش من الدار ديالو، كلشي كيوصل حتى للدار ديالو. بغى القهوة كتجي لعندو للدار، بغى البيتزا كتجي عندو للدار، بغى الماكلة كي order يها كتجي عندو للدار. حتى من التقديه ولاو كيتقداو من والمارت غير من ال app، الخضره، العنب، اللحم، اللعيبات، وكتوصلوا حتى للدار. هذا واحد البريطاني متزوج بامريكانيه، كانوا عايشين في بريطانيا وجاو هنا الميريكان، ولاحظ بان الميريكانيين lazy، كسالى في هذه المسالة هذه، يعني كيعتمدوا غير على الديليفري، كلشي كيديروه بالديليفري. بسم الله، توكلنا على الله. كتكون سخون برا صاحبي وكتدخل هنايا قضية بارده، هنا فين كتاكل العصا. ود الدلاح، عرف ديك التقليبه اللي كنا كنديرو في المغرب تطنطن عليها، تيشوفوك هنا في امريكا تطنطن تيجيب لهم الله راه كتخربق. ناخذ وحده انه فخ يا جورج. اللي ما تنحملش هو انك تبقى تقلب على كل حاجة فين جات. عندك اسيدي قهوة كاينه هنايا، يلاه ناخذ القهوه. هو اتاي ستاربكس مقاطعون. عييت من الداز مع السكر، كنحاول نبعد منه، ولكن هذه مرة مرة ماشي مشكل. دابا غادي ناخذ الماء. الفرق ما بين هاد، دابا كاين انواع ديال الماء، هذا يعني بحال تقول غير منقينه في الماكن، يعني الماكينة ماشي طبيعي، اما هذا فهو طبيعي. OK. نقدر نقول لكم بان احسن حاجة كاينه عندهم هنايا في ميريكان هو هاد اللبن، هذا اللبن واعر واعر، نقدر نقول لكم احسن حتى من المغرب. ما هادشي المرض، المرض، السكر، المرض، السكر، المرض، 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 هادشي كامل المرض، هادشي كامل المرض. الا بغيتي تقتل راسك تغلاط بالزربه هو تاكل هادشي هذا. أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واخيرا جا الوقت باش نشريو شي machine ديال الكافي. انا عجباني هادي، كنت خدام في واحد الشركة ودايرينها في ال office، واعرة واعرة هادي، كتقدر تفيض الحليب بحال كدير كابتشينو، واعرة، واللاتي واللعيبات كلشي. ولكن نقلبوا في امازون اللي كانت رخص غناخذها من امازون. دابا شوفوا الثمن ديال هادي 118 دولار. شحال من واحد غتجيب مثلا شوية غالية في الثمن، ولكن الا فكرتي كل نهار كتاخذ مثلا قهوة ب 5 دولار، الا حسبتيها للشهر راه هي هذيك، اللهم خذها وبقى دير القهوة عندك في ال truck ولا في الدار ديالك. انا الصراحة بغيت بحال هادي، الثمن ديالها ديال 90 دولار، قول 100 دولار، زوينة. عندهم انا فايت شايفها هنايا ولكن ما عرفتش فين نحط. توحشنا كورات. ايوا OK، هاد الكاز تا هو خصنا ناخذ منه شي جوج، وبين نزيد غير دلاحه دلاحه وغنمشي في حالاتي صافي. انت هذا هو اللي هضرت لكم عليه، يعني كنجي غير على حاجة وحده كتصدق بزاف ديال الحوايج. اذا هذيك المسالة ديال ت order ي الماكلة اللي عندك للدار كنظن انها احسن، يعني الا بقيتي تجي لهنايا غتاخذ شي حوايج اللي انت ما عندك ما دير بهم. بغيت نمشي نشوف اللي تندير هكا تيقول شي دير هذا. ودابا اجي نخلصو نسكانو هادشي. هادي دايرة 118، 100% مع ال tax غتكون دايرة شي 122. ها هو هذا 126، واو 8 دولار و 56 ديال ال tax. سالينا. شحال قلنا؟ 185 و 73 سنت. الضحك واللعب، جينا باش نديو غير pièce وحده ولينا بزاف ديال البياسات، ماشي محرايه. Have a nice day. ما فيها ما تخدم وما فيها ما تشد الورقة وتقلب.